Bonsoir mes chers élèves, كنتمنى تكونوا بخير. دونك نخدموا اليوم امتحان. بالنسبه لهذا الامتحان هذا يعني تلقاو التكست فايت ديجا خادمينو، يعني بحال اللي كيتشابه. يعني هاد لي تكست يعني ما كاينينش بزاف ديال لي تكست اللي ممكن ندير لو كونط، ولكن هادو هما اللي كيتعاودوا في امتحانات بزاف. دونك هاد التكست هذا فايته خادمه معكم هاد التكست، ولكن الاسئله كل اللي كاينه دابا ماشي نفس الاسئله. هاد الاسئله اللي عدوزوها في الامتحان الثالث. شنو كنقصد بالثالث؟ الاول كان لونغ كومبريهنسيون، والثاني كان برودكسيون اكريت. دابا الثالث يعني لونغ كومبريهنسيون، ومازال لكم الرابع برودكسيون اكريت. يعني عندكم نتوما 4 في الدوره الاولى. هذا هو الامتحان الثالث. نشوفوا والاسئله ديال لونغ والقواعد مبدله، يعني هي مبدله. داكشي الاخر اللي درتو هو اللي حاطه انا فيه تمارين. يعني التكست هو النيت، نخدموا على التكست حيت فيه من لو ديبي حتى لافان، ولكن مبدل. دونك هنا كيف ما كتشوفوا لو تيتر لي 3 لوتان. لوتان هي التصويره اللي عندكم تما، عندكم لي لوتان. دونك القصه ديالو نقراوها ونشوفوا شنو كاين. Il était une fois trois lutins qui menaient une vie tranquille. يعني كانوا عايشين كان يا ما كان. Il était une fois هذه هي لا فورمول اللي كنبداو بها لو كونت. كانوا عايشين واحد 3 لوتان عايشين واحد الحياة une vie tranquille هادئة. mais leur rêve ولكن الحلم ديالهم était de devenir les chevaliers. يعني كانوا بغاو يوليو فرسان، يعني كان عندهم حلم ديال يولي فارس. un jour واحد النهار، يعني هنايا سالات لينا لو ديبي، هنايا الاختصار ديال كل الريزومي ديال كل بارتي. لو ديبي فيها شويه لاكسيون اكسيتيرا. واحد النهار ان جور، يعني هنا عندنا اليمون بيرتورباتور، عندنا لاكسيون طرا واحد المشكل. ان جور لا برينسيس يعني الاميره في دو روا يعني بنت الملك سيغارا تلفات. الوغ كيل سو برومون يعني ملي كانت هي كتسارا سو بروموني كتنزه تلفات. سيتي اون جون في بلوند. هي يعني كيعطونا لا ديسكريبسيون ديالها، هي واحد البنت يعني شقراء او زيو فيغ، عينيها فيغ، افيك اون روب بلو، لابسه واحد لا روب بلو. سودان فجأة une meute de loups commandée par une sorcière. يعني واحد القطيع ديال لو لو ذئاب يعني من طرف يعني خدامين معنا سورسيير. كوموندي باغ اون سورسيير يعني هي اللي امرتهم لا سورسيير الساحره لا كابتورا شدوها. دي لو لوندومان لو روا ديكلارا يعني الغدلين لو روا يعني سون بير الاب ديالها ديكلارا il sera chevalier qui sauvera ma chère fille. قال لهم il sera chevalier qui sauvera ma chère fille. يعني غادي يولي شي اللي نقد ليا بنتي غادي يولي chevalier فارس جايه من cheval. Les trois lutins acceptèrent la mission. هاد les trois lutins اللي كاينين في التصويره وافقوا على هاد لا ميسيون، هاد المهمه هادي. ils firent une enquête dans le royaume. يعني داروا واحد التحقيق في الغيوم مملكه et découvrirent que la princesse était retenue prisonnière dans la forêt ténébreuse. واكتشفوا من التحقيق اللي داروا كو لا برينسيس ان هاد الاميره هادي اتي روتوني يعني تشدات يعني مسجونه من طرف واحد لا سورسيير دون لا فوري تينيبروز يعني في واحد الغابه مظلمه. دونك ils s'y rendirent et tombèrent rapidement. يعني مشاو طاحوا بالزربعله سور لا موت ديالو، يعني طاحوا على هاد الناس اللي عرفوهم فين كاينين. اي لا سورسيير كي لور دير يعني وشنو قالوا لهم باش لقاوهم. كي لور دير يعني قالوا لهم سي فو فولي retrouver la fille du roi. يعني هما ماشي لحقوا بسهوله، يعني واجهوهم قال لهم سي فو فولي retrouver la fille du roi، الا بغيتو تلقاو بنت الملك il faut nous combattre، خصكم دابزوا معانا تقاتلوا معانا. les trois lutins courageux شجاعين les attaquèrent sans attendre يعني دابزوا معاهم بلا ما ينتظروا. les bâtirent et les forcèrent à leur indiquer où se trouvait la princesse. يعني وضربوهم ورغموهم فورسير يعني رغموهم على يوريهم où se trouvait فين كاينه لا برينسيس. elle était cachée dans une grotte. كانت مخبيه في واحد لا غروت يعني واحد لا كافيرن كهف نوار très sombre مظلم plein de chauves-souris يعني عامر ب لي chauves-souris الخفاش. Les trois lutins finirent par trouver la fille du roi. صافي لقاو لا في دو روا سين اي صوفي يعني سليمه ما طار لها حتى شي حاجه. الا غامنير و شاطون داوها للشاطو و سون بير فين كاين الاب ديالها heureux فرحان organisa une immense fête.
يعني نظم واحد الحفله كبيره دون لاكيل il décida وفي داك الحفله قرر دو نومي لي 3 لوتان باش يسمي داك لي 3 لوتان يعني يعطيهم داك لو شيفاليي دو شاتو يعني ولاو هما الفرسان ديال لو شاتو القصر. ils furent heureux et fiers jusqu'à leur mort يعني ولاو فخورين براسهم حتى الموت ديالهم. دونك هنايا اخر حاجه عندنا درت لها اطار هذا هو لا سورس المصدر. ديما يقول لك استاذ غولوفي لا سورس ولا لوتور الكاتب كاين عندنا هنا عندنا كونت ميرفيو اكري بار مكتوبه من طرف يعني داكشي اللي انت قدام واخا ما تكونش عارفو اصلا ديك السميه هذاك اسم تكتبو تنقلو ديال الكاتب. دونك هنا دابا نبداو لي كيسيون ديال لا كومبريهنسيون. لا بروميير كيسيون observe attentivement le document précédent. نشوفوا لو دوكيمون يعني داكشي اللي شفناه يعني التكست اللي قريناه بريسيدون السابق اي كومبليت لو تابلو سويفون ونكملوا هاد لو تابلو يعني من خلال شنو قرينا. شنو هو لو جونغ دو سوبور؟ جونغ هي النوع ديال السوبور. هادشي اللي قرينا شنو؟ واش قصه واش شنو هادشي واش تياتر مسرح ديالوج حوار. دونك هادي سي ان كونت. دونك عندنا كونت هذا هو لو جونغ النوع ديال الشيء اللي قريناه كونت. لوتور هذه اللي درت لها اطار الفوق بالصفر اللي قلت لكم في المصدر اكري بار هذيك السميه اللي تما هو لوتور. لي بيرسوناج شكون هما لي بيرسوناج اللي عندنا في هذا لو كونت؟ دونك يعني هنا كاع لي بيرسوناج اللي عندنا في هذا لو كونت يعني لي بيرسوناج اون بريزونس اللي ذكروا لينا لي لوتان لا برانسيس لو روا لا سورسيير اي لي لو. لا فورميل كي انترودوي لو كونت شنو هي لا فورميل اللي كنبداو بها لو كونت؟ هي اللي عندنا في اول كلمه في لو كونت ديالنا كان يا ما كان يعني هي اليتي une fois. Elle était une fois هذه اللي كنبداو بها لو كونت ديالنا. شنو هو ليفينمون اناتوندو؟ شنو هو الحدث غير متوقع؟ اش وقع اللي من خلاله القصه تبدلات والاحداث تغيرات وبداو لي زاكسيون؟ شنو وقع باش بداو هاد الاحداث هذه كاملين وهاد لي تمشيو كيقلبوا؟ دونك هنا نرجع لكم لهذه في دو روا سيغارا تلفات. دونك هذا هو الحدث الغير متوقع اناتوندو ان البنت تلفات باش هاد لوتان ناضوا بداو كيقلبوا عليها. دونك هذا هو ليفينمون يعني كي بولفيرس لا سيتوياسيون انيسيال. هذا هو اللي كيدهور لينا البدايه يعني لا في دو روا سيغارا تلفات في لا فوري. لي زينمي شكون هما الاعداء اللي كاين في هذه القصه؟ عندنا لي لو اي لا سورسيير هادو هما انمي هو العدو. دونك maintenant passons deuxième question. relève du texte un dialogue. قالك استخرج من تكست واحد الجمله فيها ديالوج يعني شي واحد كيهضر. حنا كنعرفوا الديالوج كيكونوا فيه لي زانديس ديال ديالوج لي كيومي تيري بوين دانتيروغاسيون. دونك حنا نجبدوا من تكست هو هذا التكست نرجعوا ليه باش نشوفوا جمله فيها ديالوج يعني كانوا كيهضروا باش لي لو هضروا وقالوا سي فو فولي روتروفي لا في دو روا il faut nous combattre. دونك هذه هي لا فراس كتبين بلا راه هضروا معاه. دونك حوار هنايا يعني عندنا لي كيومي سيتاسيون هزيناها كيف ما هي. دونك هذا سي ان ديالوج. كنعرفوا الديالوج يعني وكاين عندنا بزاف يعني ملي كتلقاو لي كيومي ولا مثلا لو غو ملي كان كيهضر معاهم. دونك هنايا لا فراس كتبتي البدايه ديالها حتى تكملوها سي فو فولي روتروفي. دونك دابا نشوفوا لي زوتر كيسيون. مازال لينا لي كيسيون عاد نشوفوا لا لونغ. دونك هنايا لا كيسيون 3 ريبون بار فري او فو. جاوب بار فري او فو من خلال النص داكشي اللي قرينا. دونك هنا لا بروميير كيسيون. لا برانسيس est une jeune fille blonde aux yeux bleus. واش لا برانسيس est une jeune fille blonde يعني واحد البنت يعني شابه شقراء aux yeux bleus. دونك نرجعوا نشوفوا واش هاد المواصفات اللي عطاونا عليها واش فري ou bien faux. دونك هنايا c'est une jeune fille blonde aux yeux verts. هنا قال لك واش aux yeux bleus non aux yeux verts خضر عينيها خضر ماشي bleu. اذا la réponse faux. Les 3 lutins sont devenus des chevaliers du château. واش هاد les 3 lutins ولاو chevaliers du château vrai au fond. نرجعوا لو تكست نشوفوا واخا ما عندي لا جوستيفيكاسيون كتبها ولكن نبين هذه هي الجمله اللي خلاتني نعرف بلا فغي ولا فو. دونك هي هذه il décida de nommer شكون هذا il décida اللي قرر لو روا الملك de nommer les 3 lutins chevaliers du château. قرر يسميهم لي chevaliers du château هما يوليو هما لي chevaliers. اذا فغي. شوفوا دابا لي كيسيون ديال دو لونغ. هنا
هذه بحال اللي قريتو نتوما، كانت عندكم واحد لاكتيفيتي اورال فيها كتجمعوا هاد الكلمات، كتجمعوا الكلمات. هنا يشوف السؤال غوتروف دون سات غري او موان، قال لك لقى في هاد لاغري على الاقل 10 ديال الكلمات غولاتيف او كونت. يعني هاد الدرس هذا يعني من ليكسيك غولاتيف ديال لي كونت. مثلا شوفوا درت لها اعطاب بالصفر، جمعوها نقراوها كامله. شنو تعطينا؟ سورسيير، يعني هاد الشبكه نبقاو. هذه دابا الثاني اللي درتها هي نا هو قزم. يعني كاع الكلمات اللي غنجمعهم هنايا عندهم علاقه باش بالكونت. هنا اور هو الذهب. هنا كيكون عندنا هادشي ديال الكنز والذهب وكلمات غنجمع. هنايا الثالثه درت لكم هي اوغ هو الغول. يعني خصني نبقى نجمع تلقى 10 الكلمات كنلقاهم في لي كونت، كلمات كنلقاهم بزاف في لي كونت. دونك هنايا شحال درنا 4. هذه غتقراو يعني هكا من الفوق لتحت. بونتوفل يعني لو بونتوفل ديال ساندريون. هذه اللي درتها برنس، امير. ومازال عندنا بزاف ديال الكلمات يعني بحال هكا كتبقاو كتجمعوا كل كلمه اما من التحت للفوق، من الفوق للتحت. اما تمشيو مثلا من اليمين لليسار، من اليسار لليمين، تمشيو طالعين هكا مايلين جنب. المهم باش بلا ما نضيع عليكم الوقت هادشي المهم لاحظت لكم استاذ بحال هكا راه خصكم تبقاو تقلبوا وتجمعوا. كونجوغ لي فيرب اونتر بارونتيز او باسي سامبل، يعني نصرفوا الافعال دابا في الباسي سامبل. كتبت هي الباسي سامبل. دابا نعطيكم غير الجواب. انا ديجا دايره القاعده ديال الباسي سامبل. اللي بغا عطيه ليا يخلي لي كومونتير، نعطيه الدرس ديال الباسي سامبل. شرحته كيفاش انت تكونجوغي البروميي جروب، كيفاش تكونجوغي الدوزيام، التروازيام، شنو هما لي تيرمينيزون، كيفاش تكونجوغي القاعده. دونك هنايا كون ال بارتي يعني تيرمينيزون اس اي تي. هنا il se lançait، هذا الفيرب ديال البروميي جروب. اذا se lancer se lança terminaison ai as a. lui demander هذا premier groupe يعني terminaison ديال premier groupe ai as a. il demanda am at er. نكملوهم اللي بغا نصيفط له ليا. classe les phrases suivantes dans le tableau ci-dessous. عندنا هذا لو طابلو هذا انكلاسيو فيه لي زيكسبرسيون، نكلاسيو فيه نرتبوا فيه هاد العبارات هادو ديالاش. شوفوا معايا هذه انترديكسيون يعني انتردي شي حاجه ممنوع دير واحد الحاجه. هذا الدرس الدرس اللي قريته ديال لانترديكسيون او لوبليغاسيون ضروره. ملي كتكون باغي تقول كتانتردي شي حاجه شنو كتقول. وهنايا عندنا لوبليغاسيون ضروره يعني كتبغي تنهي شي حاجه ما ديرش هذه ما تفعلش هذه. ولا ملي كنبغيو نديرو خصك دير هذه وخصك دير هذه. اذا كنستعملوا واحد العبارات. شوفوا معايا الجمله الاولى il faut agir en bon citoyen. اذا انا واخا ما فهمتش الجمله اللي خصك تفهم هو داك il faut. اذا الجمله ملي كتبدا il faut شنو كنقصد بها؟ الضروره يجب. الثانيه شنو فيها؟ il ne faut pas réveiller. دونك هنايا شنو عندنا؟ لا يجب. يعني هذه كل حاجه فين نحطوها. هنا il est interdit يعني ممنوع جاي من l'interdiction. il est interdit de détruire les biens publics. وهنا عندنا il est obligatoire ضروري. هاد il est obligatoire بحال il faut. اذا ديال الانترديكسيون كتنهي شي حاجه ولا ماشي ضروري ندير شي حاجه تمنع شي حاجه. وهادو ديال لوبليغاسيون ضروره كنحطوهم كنعرفوهم بلي موين. اخر تمرين بقى لينا في هاد لاكتيفيتي في هاد الامتحان هذا قال لك في سوليني غنسطروا على لي فيرب انتروديكتور دون لو ديالوج سويفون. لي فيرب انتروديكتور يعني شنو هما الافعال الانتروديكتور؟ هو الفعل اللي كنلقاوه في الديالوج في الحوار في المقدمه. ملي كنقول قال احمد 2 نقاط وكنبدا نقول شنو قال. ولا سال احمد 2 بوين. ولا قال الله تعالى. يعني هذاك قال هو الفيرب اللي كنبدا به واحد الحوار. يعني هذاك شنو سميت داك الفعل اللي كنبدا به واحد الديالوج سميتو فيرب انتروديكتور. اذا هما هادو لي فيرب انتروديكتور صرت عليهم كاملين. ملي ما كنبغي نبدا الحوار شوفوا معايا مثلا ليكزامبل الاول. الجمله الاولى بونسوار سولدا دي لا سورسيير. قالت لا سورسيير. اذا داك دي نقدروا نقولوه في الاول يعني لا سورسيير دي 2 بوين بونجور سولدا. هذاك قال هو فيرب انتروديكتور. دونك الثاني عندنا ميرسي فيي ريبوندي يعني اجاب. اذا هادو هما الافعال انتروديكتور. المهم انا سطرت عليهم تتشوفوهم كاملين.